أوذري. يا من يلوم على الهوى لم أوذري، هذا الهوى روحي وإن لم تشعري. إني وصلت إلى الحبيب ومن يصل مثلي إلى هذه الحظيرة يحبري. أخذ الحبيب إلى الحمى بيدي أنا ذا بهذا الباب صاحب مظهري. فدخلت حضرته فلاح لناظري سفر أطالع فيه علم الأعصر. ورأيت صنع الله جل جلاله لنبيه صنع المحب المكثر. هذه الطريق طويتها في ليلة وسواي يقطع بعضها في أشهري. يا سعد من زار الحبيب وقام في أعتابه بتأدب وتوقر، ورأى مآثره الكريمة كلها بين العريض وبين باب العنبر. زرنا البقيع وسيد الشهداء ومن في ذلك الوادي الفسيح الأزهر. وقبا وسلعا والعريض ومن به والقبلتين ولم ندع من مأثري. أيامنا كانت بها مشهودة أيام أفراح وعيد أكبر. لم أنس أيام المدينة إنها تهدي إلي نسيم مسك أزفري. زرنا البقيع وسيد الشهداء ومن في ذلك الوادي الفسيح الأزهر. وكأن زرقاء المدينة في فمي مزجت لكل الزائرين بسكري. ورأيت بعض الصالحين يذوق في ماء المدينة طعم ماء الكوثر. وإلى النبي وصاحبيه وآله طرا وعثمان الشهيد وحيدر. وبقية الصحب الكرام أولي التقى والتابعين وقطب هذا المشعر. أهدي صلاة الله جل جلاله وسلامه متضمخين بعنبر. وإلى اللقاء يا طيبة الهادي إذا شاء المهيمن في الربيع الأنور. اللهم صل وسلم على هذه قصيدة سيدنا من كتبه من علماء مكة يعني في العصر